السلام عليكم ومرحبا بكم في درس جديد على قناة مروكن بيبرز. هذا الدرس غادي نشوفو فيه بعض الباد براكتيسز اللي كيكونوا في لارافيل. صراحة الفكرة جاتني انطلاقا من الكود ريفيو اللي درت في أول حلقة، اللي دوينا فيها اللي درنا ريفيو لواحد الابليكاسيون مصوبة بلارافيل وشفت بعض الأخطاء، وقلت ندير فيديو اللي نشرح فيه كيفاش نتفاداو هاد الأخطاء هادو. فإلا كنتي تشوف الفيديو من اليوتيوب بدي نذكرك أننا عندنا جروب في فيسبوك فين يمكن لك تنضم لينا فوالا تعاوننا ونعاونوك، نستافدو منك وتستافد منا. فأول حاجة أنا عندي هنا واحد الابليكاسيون لارافيل سامبل. هنا كنافيشي اليوزرز، كل يوزر عنده واحد الرول، وهنا درت الباجينيشن دونك شي حاجة اللي عادية. فبالنسبة نوريكم الكود. هنايا حليت داك المشكل نتاع ماي سكوير، فعندي جوج المودلز بلاتي. بالنسبة فوالا في السي ستركتور عندي انسيبل و اساسي. اللي ما فهمش منين جات هاد انسيبل و vagrant فايل، فانا كنصاوب الفيرتوال ماشين تاعي vagrant وكنعتمد على انسيبل. الا ما عرفتش اشنو هما هادو بغيتي تتعلم ليهم، فكنت درت فيديو هنايا في القناة هو intro to ansible with vagrant، غيشرح لك كيفاش تكونفيغوري الفيرتوال ماشين تاعك ب vagrant و ansible. فعندي هنايا يوزر، فهاد اليوزر كما تتشوفوا هنايا عادي زدت ليه واحد eloquent relation to role model، والرول موديل عندنا فيه هادو. يعني درت انا كل رول يقدر يكون عنده بزاف د اليوزرز، وكل يوزر عنده غير رول واحد، ينتمي لرول واحد. واجوتيت هنايا الرول اي دي في هاد فيلابل باش يمكننا نونجستريهم. من بعد عندنا اليوزرز كنترولر. اليوزرز كنترولر هو في هاد الاندكس هادي هو اللي كيافيشي ليا هاد اليوزرز هنايا. دونك اشنو كيدير كما تشوفوا، تنباجينيتي اليوزرز 3 ونجيبهم هنا نافيشيهم هنايا. ومن بعد عندي كرييت اشنو كدير، كتمشي تجيب الرولز وكدوز. انا تنوريكم على هنايا. دونك عندنا هنا يمكننا ناجوتيو يوزر، ناجوتيو واحد اليوزر. فعلاش داير هنا انا الفكره نتاع باش نعطيكم فكره. هنا اللي شفتو ادمن شوب، فصراحه كنت نفكر انني ندير واحد البروجي اللي نقدروا نخدموا عليه مجموعين. هنايا ستاف، يعني شي واحد ستاف ايجنت ولا شي حاجه هو اللي عنده الحق اللي اجوتي اليوزرز اللي يخدموا معنا، اللي خدامين في السيت. فيمكن لهم باغ اكزومبل من بعد اجوتيو البروداكت، اجوتيو اليوزرز، يتكلفوا بالشيبمنت نتاع البروداكتس. المهم هذا غير الباك اند نتاع الشوب. من بعد غادي نشوفوا ان شاء الله نديفلوبيو ليه الفرونت اند ونشوفوا كيفاش غادي يكون خدام الباك اند مع الفرونت اند. وهنا عندي الرولز. دونك يمكن لي نقول اش من رول بغا هاد اليوزر خاصو ياخد باش ندير اد. فهمتوا؟ فوالا دونك نشوفوا هنا هادشي اللي كدير هاد كرييت و ستور. وبالنسبه للشو الا بغيت نشوف شي يوزر كليك عليه غادي نشوف امتى تزاد، فهذه هي الشو. دونك كما تتشوفوا يقدر له هاد تقريبا كلشي كاع لارافيل ديفلوبرز هكا تيديفلوبيو. تيعيط الموديل ديالو هنايا ديريكت، ويقدر يخدم اللوغ هنايا، الفاصاد نتاع اللوغ، السيشن حتى هي. ف على هاد القبال درت هاد الفيديو هذا باش نوريكم انه المهم هادو ما خاصهمش يكونوا. هاد الدايركت كول نتاع الموديل هنايا في وسط الكنترولر صراحه اتس باد براكتيس، خاصنا نحيدوها. علاش باد براكتيس؟ هذا هو السؤال اللي خاصك تطرح. هنايا هاد اليوزر، هاد الموديل، هاد الموديل يوزر مرتبط بلارافيل، يعني واحد لانستونس اللي مصوبه على لارافيل، فهو عنده علاقه بالايلوكوانت موديل، يعني الايلوكوانت اللي مرتبط بلا باز دو دوني. دونك فاش كتجي تدير هنايا شي حاجه اللي متعلقه باللارافيل، فكيولي الكود ديالك
هذا الكود اليوزرز كنترولر اللي نورمالمون خاصو يكون فليكسيبل تيولي مرتبط بزاف بلارافيل. يعني الى قلتي شي نهار بغيتي تستعمل الاستيك سيرش في بلاصه المونغو في بلاصه ماي اس كيو ال، دونك غادي خصك تسطاب واحد الموديل اللي تا هو تيخدم بحال الشكل نتاع eloquent، عنده بحال الشكل نتاع eloquent ومرتبط بالالاستيك سيرش. وإلا كاع قلتي بديت تحول البروجي نتاعك من لارافيل للسيمفوني، علاش؟ حيتاش يقدر يكون شي سبب ان السيمفوني فيها بزاف البلاجينز ولا الباندلز اللي تيخدموا اوت اوف ذا بوكس، فهنا غادي تلقى مشاكل. يعني غادي خصك بحال قلتي تعاود لامبليمونطاسيون من زيرو. داكشي علاش في هاد الحاله هادي كينصحوا الديفلوبرز انك تخدم بال الريبوزيتوري باترن. فالريبوزيتوري باترن تيولي ما بين الكنترولر وما بين الموديل ديالك، تيولي واحد السيرفيس اخر تيولي في الوسط بيناتهم. هاد السيرفيس تيخبي عليك داك الارتباط لا باز دو دوني. هاد السيرفيس يقدر انت تشدو ديفيني وتامبليمونتي على حسب كيما بغيتي، تدخل فيه الدرايفر نتاع ماي اس كيو ال ولا الاستيك سيرش ولا اي حاجه. المهم هاد القضيه اللي شفنا هنا قلت لك ارتباط بالكود نتاع لارافيل كتسمى كود كابلين. فهنا your code is very coupled to Laravel. دونك اشنو غادي نديرو باش نحيدو هادي؟ وغادي نشوفو كيفاش. دونك نبدا بداية الموضوع. باش نحيدو هادي غادي نمشي هنايا الاب ونكري واحد الدوسي اخر سميتو نسميه ريبوزيتوري. وهنايا اول ريبوزيتوري غادي نحتاجو هو users repository. فوالا. دونك في هاد users repository شنو غادي خصنا نديرو؟ غادي خصنا واحد نحددو حنا الميثود اللي بغينا يكونوا. خصنا واحد الميثود public فانك لا عرفتي بغينا نديرو نديفينيو صراحه واحد الانترفيس سمعنا انترفيس repository interface اللي غادي تحدد لنا الفونكسيونمون تاع كاع الريبوزيتوريز. فكل انترفيس كل ريبوزيتوري انترفيس خاص تكون عنده واحد الميثود find. هاد find اللي كنعطيوها واحد الاي دي اللي تيكون انتجر وكترد لنا موديل الا كان ولا لا، ولا سوا نال، سوا موديل سوا نال. فموديل هنايا غادي يكون هو الموديل نتاع eloquent تاع لارافيل. ناجوتيه الديسكريبشن تاع الميثود. انا صراحه تنعطي اهميه بزاف لهاد البي اتش بي دوك. علاش؟ حيتاش من بعد كيعاونوني نفهم الميثود. دونك returns ولا find a model by its id. وشنو اخر اللي بغينا نديرو حنايا في هاد ليكزامبل؟ غادي ندير سيف. هاد السيف كتاخد واحد الاري تاع الاتريبيوت وتطرد لنا حتى هي سوا الموديل سوا نال. saves the attribute for model. فوالا. دونك هنا الا مشينا لليوزر ريبوزيتوري درنا ليه implement repository interface، فديجا غادي يعطينا ايرور خاصنا نامبليمونطيو هادوك الجوج. انا امبليمنتهم. دونك هنايا حنا يوزر ريبوزيتوري. اشنو غادي نعرفو على اليوزر ريبوزيتوري؟ اليوزر ريبوزيتوري دونك غادي يخدم ديجا باليوزر موديل. دونك اشنو غادي نديرو هنايا؟ برايفت غادي نانجكتيو هذاك اليوزر موديل في وسط الريبوزيتوري، في هاد اليوزر ريبوزيتوري باش نخدمو به. دونك نسميه هنايا موديل، وحنا عارفين ان هاد الموديل غادي يكون بالتيب يوزر. غادي نانجكتيو هنايا في وسط الكونستراكتور. فوالا. فبالطريقه هنا بكون خاصكم تعرفوا ان لارافيل اون فوا غادي تعيط على هاد الكلاس يوزر ريبوزيتوري غادي تمشي هي تشوف الكونستراكتور.
الكونستراكتور ديالو غادي تشوف شنو خاصو واحد اليوزر موديل. دونك غادي تمشي دوزو ليا اوتوماتيكمون. هادشي كيوقع في في الباك جراوند، يعني ما تحتاجش انت تمشي ما غاديش انت تانيسياليزي او تانستانسي هاد اليوزر ريبوزيتوري. هادشي خدام بالريفليكشن كلاس في لارافيل. دونك شنو بغينا نديرو؟ find غادي نديرو هي return this model. غادي نديرو هنا find id. فوالا. دونك هنا ما نعرفش نكتب description، غادي ندير هير inherit stock، يعني تن inherit التوك نتاع البارنت من الانترفيس. فهمتوا؟ دونك هنايا شنو كنديرو؟ غنعيطو على فاش نعيطو على find تاع اليوزر ريبوزيتوري، غادي نمشيو للموديل وغادي نعيطو على لا ميثود find نتاعو. هادي اللي كنديرو هنايا فين هي هادي. دونك تنديروها راسنا حنا تنعيطو لها. وشفت هنايا اننا غادي نزيدو حتى الرول. دونك هنا نقدر نزيدو واحد الميثود public function find with role. دونك حنا كنوليو تنديفينيو على حسب داكشي اللي خاصنا حنايا. هنا يمكن لك تستعمل هذا الموديل، يقدر تستعمل شي موديل اخر اللي عنده علاقه بالاستيك سيرش كما قلت، ولا ريديس ولا اي حاجه. دونك هنا غادي ندير return this model with role find voilà id. دونك هادي ما كايناش في الانترفيس، ما غاديش نديرها في الانترفيس مع ماشي كاع الريبوزيتوريز غادي يبغيو يديروا هاد الميثود. ولكن بالنسبه لهادي السيف غادي نديرو return this model create attributes. دونك دابا عندنا اليوزرز ريبوزيتوري. فوالا هادشي بزاف. هادشي غادي نديرو return بحال هنايا. فهنايا هي غادي تطرد لنا سواء موديل الا كانت ولا ابديتي هاد. فوالا. دونك دابا عندنا اليوزرز ريبوزيتوري. كيفاش غادي نستعملو هنايا في الكونترولر؟ ف كما درنا هنايا بهاد القضيه هادي نتاع اليوزر انجكتيو تاعنا، غادي انجكتيو اليوزر ريبوزيتوري. دونك غادي ندير private user repository غادي يكون بدل ما ندير ريبوزيتوري يوزرز ريبوزيتوري غادي ندير ريبوزيتوري انترفيس، ولا من الاحسن ندير يوزرز ريبوزيتوري. هذا هو المشكل اللي كنلقى في لارافيل، هو ما يمكنلكش تستعمل، خاصك تكون بريسي بزاف شنو اللي بغيتي تانجكتي فيه. كونستراكت يوزر ريبوزيتوري هاكا. دونك هنا اش غادي نديرو في بلاصه هاد الشو؟ غادي نديرو this user repository find with role id. انتما شفتوا؟ دونك هنايا ما تبقاش عندنا شي حاجه اللي علاقه بلارافيل. ما كنعرفوش شنو كاين في هاد اليوزر ريبوزيتوري، واش من امبليمونطاسيون فيه، واش eloquent ولا الاستيك سيرش ولا شي حاجه. دونك هذا تنحيدو داك الكابلين تاع الكود. هذا كتسمى ديكابلين. هاد البروسيس كيتسمى ديكابلين. شوفوا بعدا واش خدام. دونك غادي نمشي لهنايا اليوزرز، نكليكي على شي واحد هاهو خدام. دونك نديرو نفس الشيء بالنسبه للليستين تاع اليوزرز. فالليستين تاع اليوزرز عندنا يوزرز باجينيت. دونك غادي نمشيو هنايا وناجيتي واحد الميثود هنا نصح public function paginate. تقدر تسمى paginate، تقدر تسمى اي حاجه بغيتي. نعطيوها واحد الليميت اللي تقدر تكون باديفو هي 10. وهنايا return this model ديال paginate paginate واخا ما طلعش لنا هنايا. ونديرو الليميت
وهنايا غادي يردنا واحد شكوا باجينيت انستانس ماشي ميكست. كيفاش دير باجينيت؟ شوفوا هنا يوزرز كنترولر هنايا باجينيت. معرفاش نديرو باجينيتور شكون. دابا نشوفو فاش الا تلف غادي يقولنا راه ماشي باجينيتور. دونك هنا غادي نديرو users this users repository paginate ونعطوه 3. نشوف واش تخدم. خدمت. دونك هنا راه الباجيناسيون تاع لارافيل تاع ديفو. دونك كما تشوفوا حنا بشويه بشويه غادي تنحيدو كاع هذاك الديبندنسيز. يمكننا نديرو نفس الشيء الرول، ولكن غادي نخلي لكم هاد التاسك هادي تصاوبوها راسكم، يعني ديفينيو الرول والريبوزيتوري تصاوبو بحال هكا. ديفينيو راسكم حيتاش باغي نوريكم كيفاش نحيدو حتى هاد الديبندنسي لوك. فلارافيل تعطيك بزاف الفاسات اللي تقدر تستعملهم، وانا صراحه ما كنحملش الفاسات بزاف. علاش؟ حيت الفاسات تيزيدو التعقيدات. فوالا ما تيحيدو التعقيد، تيحيدو لك بالنسبه لك انت التعقيد، ولكن في الباك جراوند ديالهم ما تيكون معقدين بزاف. فاشنو غادي نديرو؟ باقي بنا نستعملها هنايا بعدا اليوزرز ريبوزيتوري. دونك this users repository save سمينا الميثود attribute. غادي نجربوها add member علي page @gmail.com. نعطيو الرول تاع برودكت مانجر هاد المرة ونديرو اد. شوف تخدم. فوالا هاهو اجوت عليه تقبليه. هو دونك شنو باقي لنا دابا؟ قلنا اللوغ. فهنايا اللوغ غادي ندخلو لهاد اللوغ. هادي انترفيس. هاد اللوغ انترفيس غادي قالك شوف هنايا سير لوغر. دونك هادي هي هاد الفاساد كتردنا واحد الانستانس من اللوغر، واللوغر تنشوفو عنده هاد الانترفيس، هاد اللوغر انترفيس اللي فيه هاد الميثود هذا. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نديفينيو هنا واحد برايفت لوغر غادي يكون دو تيب لوغر انترفيس حتى هو غادي ناجوتيو للكونترولر. شناهي كيفاش نقدر ناجوتيو للكونترولر؟ ما عقلتش. المهم ما عقلت صراحه كيفاش يمكن لينا الشورت كات باش ناجوتيو للكونترولر، ولكن غادي الكونستراكتور زعما. فوالا حنا في وسط هادي غادي ناجوتيو واحد اللوغر انترفيس. دونك شنو غادي نديرو هنايا this logger غادي يعطينا. دونك بدل ما نعيطو اللوغر بالفاساد غادي نعيطو ليه بالسيرفيس. فالافونتاج نتاع هادي هو الا كما قلت لك مشيتي خدمتي بفريم ورك اخرى، يعني تدير الكود امبليمونتيت ما غادي يخدم ديريكت. يصير انك دوز هاد الديبندنسيز هادو. كما تشوفوا الكود ما بقاش هنايا. باغ اكزومبل هنا ما كايناش شي حاجه اللي كتدل على لارافيل ابار هاد الريدايركت هادي. يعني داك الكوبلين تاع لارافيل غادي تنحيدوه بشويه باش ما بقاش داك الارتباط بزاف بلارافيل. باش نجربوا هادي واش خدامه نديرو هنايا تروي واحد اكسبشن throw new exception test it out. وغادي نكاتشيوها هنايا وغادي نحطوها هنا. دونك نمشي نشوف ستورج لوغز خويا خويه. دونك خاوي. دونك غادي نمشي ناجوتو يوزر اخر
مخصوش يتاجوتا ولا نمشي للارافيل غادي نلقاو ها هي الاكسبشن هادي ها هو اللوغ كود نوت سيف يوزر. غادي نشوفو الاتريبيوتس و الاكسبشن. ها هما الاتريبيوتس باي الاكسبشن تيستي اوت. ها هي السمية تاع الاكسبشن. دونك هكا تنحيدو هذا هو هكا انجكتو هنايا في هذا الفيديو كما تشوفوا. دونك بغيت نحيد بعدا هادو هنايا مبقيناش كنستعملوهم. الكود ابار هذيك الريدايركت وهاد الفيو هادو اللي ما يمكنلكش تحيدهم حيت هادو سترونغ كابل لارافيل الفريم ورك اللي خدام بها. فكتشوفوا ان الكود دابا شويه كلين على كما كان من قبل. دونك هذه هي اللي تاع هذا الفيديو هذا. كما قلت لكم حاولوا نتوما ديروا هاد القضيه نتاع الرولز ديروها حتى هي في ريبوزيتوري. ولا بغيتو انا نصيفط لكم اللين تاع البروجي في جيت هاب ولا جيت لاب ويمكن لكم تصيفطوا بول ريكويست ولا ميرج ريكويست وغادي ناكسبت. يلا السلام عليكم.